عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم غنكملوا الريزومي الاخراني ديال مانجمنت اس 1 بارت 4. اوكي. قبل ما نبدا الشرح ديال الكور، تابوناو في القناه باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا، بارطاجيو مع اصحابكم باش كتعم الفائده. اللي عنده شي تساؤل يكتب ليا في التعاليق. بالنسبه الطلبه اللي محتاجين الكور ديال كونطابيليتي ناسيونال لي زيكزارسيس، غادي نحطوا لكم ان شاء الله لي زيكزارسيس، غندير لكم بليزيور فيديو ان شاء الله، وغادي نخدم معكم اكزارسيس بار اكزارسيس. اوكي. بالنسبه للطلبه اللي محتاجين تتمه ديال الكور ديال الماكرو ايكونومي، لي زيكزارسيس غادي نحطهم لكم حتى هما. يعني كنحاول انني ننظم لكم كل موديول، نخدم لكم لي كور ديالو ولي زيكزارسيس ديالو. اوكي. دونك احنا كنا هضرنا على المانجمنت، ديفينيسيون ديالو، لونتربريز، لونفيرونمون، ميكرو ايكونومي، ماكرو ايكونومي، هضرنا على لي فونكسيون. دابا غادي نهضروا على ستركتور فونكسيونيل. اشنو كتعني هاد ستركتور فونكسيونيل؟ هي لا فونكسيون ديال لونتربريز. كل انتربريز عندها اون ستركتور فونكسيونيل. اوكي. تفهمنا؟ Elle repose sur le principe de division fonctionnelle, de l'autorité et de pluralité du commandement. Toutes salariés dépendent de plusieurs chefs, chacune n'ayant autorité que dans son domaine de compétence. Ok. هنا كيقولوا لينا بان في اي انتربريز، اي شركه، كاين عندها بليزيور شيف، وهادوك لي شيف كل شيف عنده لي سالاريي ديالو. يعني في ديك لا فونكسيون دي دومين دو فونكسيون. باغ اكزومبل عندنا انتربريز كتبرودوي واحد المنتوج. اوكي. مثلا فييكول، طوموبيله. كاين شيف اللي كيهتم مثلا بداك الخياطه مثلا ديال الكراسه والجلد ويصيبوه. اوكي. هادو فونكسيون شيف ديال سالاري، يعني عنده فونكسيون بوحدها. اوكي. شيف اخر عنده دومين اخر، انه كيدير الاوتوماتيزاسيون ديال الفواتور، عنده لي سالاريي ديالو اللي كيخدموا ليه ديك الاوتوماتيزاسيون ديال الفواتور. اوكي. شيف عاوتاني اخر كيخدم دوك الروايد، او لا كيخدم الالكتريسيتي، ولا كيخدم كيدخل مثلا اون اوتر تكنيك جديده في ديك الفييكول. اوكي. فهمتوا؟ غنعطيكم ان اوتر اكزامبل. اون انتربريز كتبرودوي مثلا واحد البرودوي اليمونتير ديال الماكله. اوكي. هاد البرودوي اللي كيديروه ديال الماكله، اوكي، لنفرض انه برودوي مثلا ديال الماكله، شي حاجه اللي هي بحال الفرomage. اوكي. هاد الفرomage اول حاجه كاين شيف كيخدم البرودكسيون اول اللي كتكون اوليه ديال الحليب، كيفاش كيبداو يحركوه ويخلطوه ويديروا عليه دي اضافات، هادو بوحديتهم. عاود كاين شيف اخر اللي دومين ديالو انه كيقوموا مثلا كيدخلوا هذاك الفرomage كيديروه في الماشين، من بعد كيبقاو يصايبوه. شيف اخر كيهتم بالتغليف ديال لومبالاج ديال داك الفرomage، و شيف اخر كيهتم ب انه كيدير العادات وكيدير البوبليسيتي ديال هذاك البرودوي، يعني كيديروا ليه الغلاف، الغطاء ديالو، اتسيتيرا. يعني
كل شيف عنده لا فونكسيون ديالو. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الشرح. Avantage, spécialisation très efficace du personnel, regroupement des compétences. هنا هذا l'avantage كيساعد هاد لي بيرسونيل لي سالاريي انهم كتكون عندهم une efficacité في لا برودكسيون، وكيكون واحد الغروبمون ديال لي كومبيتونس كيبداو يخدموا وكينميو لي كومبيتونس ديالهم. Les inconvénients, difficultés de coordination car chacune n'envisage l'entreprise que du seul point de vue de sa fonction. Risque de dilution des responsabilités, risque de non-exécution de certaines tâches. Chacune croit qu'un autre s'en charge. Ok? Les inconvénients اللي كيكونوا هما ان هاد لا تاش باقي ما تاكزيكوتاش، يعني باقي ما دارتش في لا برودكسيون. هادشي كيأخر لوطخ تاش انها دار. هذه من بين لي زانكونفينيون اللي كتكون في لونتربريز. اوكي، و ان ما كتكونش واحد المسؤوليه، واحد الريسبونسابيلتي في ديك لا برودكسيون. نتمنى انكم تفهمتوا هاد لا ستركتور فونكسيونيل حيت مهمه وكتحط في الامتحانات. ندوزو دابا الستركتور ستاف اند لاين. ستركتور ستاف اند لاين هيرارشيكو فونكسيونيل كتحط في الامتحانات. كنقولها لكم نعاود كتحط في الامتحانات. اوكي، هاد structure staff and line est un système qui cherche à cumuler les avantages et à éliminer les inconvénients, hommes et femmes. Elle repose deux principes: l'unité de commandement. Le pouvoir appartient à des chefs hiérarchiques sont en line. Line hiérarchique, هادو هما les chefs. Opérationnel, la spécialisation c'est la fait de responsables qui conseillent sont au staff. Ce sont les fonctionnels. Elle repose sur le principe d'unicité du commandement et de la nécessité de recourir à des organes de conseil composés de spécialistes. Des conseillers spécialisés dans les domaines précis sont attachés au chef hiérarchique. La hiérarchie décide, les responsables fonctionnels aident à la décision. Ok, كاين عندنا جوج ديال لي ليني، دو ليني. كاين la ligne de commandement, directeur opérationnel, la ligne de conseil, directeur fonctionnel, qui ne donne pas d'ordre. Cette structure s'appelle aussi staff and line. Staff, conseil et line, pouvoir de décision. Ok, donc staff il y a la conseil, line il y a le pouvoir de décision. Donc اللي كتكون عنده لا بوفوار اللي هي اكثر هي الكوموندمون، لي ديسيزيون اللي كيداروا هي الديريكتور اوبيراسيونيل. كيدير كل اوبيراسيون خصها ان ديريكتور ديالها، ان شيف ديالها. ابار لين دو كونساي كاين ديريكتور فونكسيونيل اوكي اللي كيعطيو لي زوردر ديال التطبيق ديك لا فونكسيون باش كيتم لا برودكسيون. هذا هو الفرق بين ligne de commandement et ligne de conseil. اوكي، يعني هادو من بين الاشياء اللي هي ضروريه وخصها تكون في لونتربريز باش كتساهم لنا السرعه ديال الانتاج ويعني في المرونه والسلاسه ديال العمل. اوكي، خصوصا انهم كيخدموا اون جروب، كيحاولوا انهم يركزوا اكثر على لي زافونتاج من لي زانكونفينيون، يعني كيخدموا على لي زافونتاج اوكي يحيدوا لي زانكونفينيون، يعني دوك المشاكل ودوك العراقيل اللي كيخسروا لهم او اللي يعني كيعرقلوا لهم الخدمه البرودكسيون في الشركه. تفهمنا؟ avantages et inconvénients.
Avantage, la simplicité et la séparation des responsables, elle accroît la compétence de l'organisation. La décision peut être plus rationnelle. L'état-major, par ses analyses, facilite la prise de décision. Inconvénient, risque de relations difficiles entre les opérationnels et les fonctionnels. L'apparition du staff élève le coût de fonctionnement, risque de substitution de l'état-major au responsable hiérarchique, risque de coût cher des services de l'état-major. Donc, les avantages, ان السهولة ولا هذاك التفريق ديال لي ديسيزيون ديك لي ريسبونسابيلتي المسؤوليات كيسهم لينا المردودية وفي الإنتاجية أكثر، وأيضا لي كومبيتونس كيتزادوا عند لي بيرسونيل لي سالاريو اي لي شيف، وكتكون تنظيم وكيكون هنا واحد لا ديسيزيون عقلانية بلو راسيونيل. اوكي دونك هنا كيسهل لينا ديك لا بريز دو ديسيزيون، انك كتعطي لي ديسيزيون اللي هما افيكاس واللي هما يعني عندهم مفعول وكيعطيو واحد لا بوزيتيفيتي في الشركه. اوكي في واحد العمل. بالنسبه لا برودكسيون، بالنسبه لانكونفينيون، كاين واحد الريسك دو ريلاسيون ديفيسيل entre les opérationnels اوكي اي لي فونكسيونيل، يعني ما كتكونش واحد التفاهم بيناتهم، يعني كل واحد كيخدم بديك لا فونكسيون ديالو بديك لوبيراسيون ديالو، ف يعني كتكون واحد العراقيل لان يعني كل واحد خدام بطريقته بالوقت ديالو بلا ستركتور ديالو. اوكي كيسبب لينا عراقيل. اوكي هادشي كيقدر يسبب ايضا واحد الريسك ديال كو شهر، كيعطينا واحد داك الكو كيرجع غالي ديال الانتاجيه ولا ديال داك لو سيرفيس. اوكي ندوزو دابا لا ستركتور ديفيزيوناليزي اللي هي ديفيزيونيل. Donc, la structure divisionnelle, elle repose sur le principe de la décentralisation du pouvoir et de la décentralisation des décisions. La forme divisionnelle distingue très nettement la direction générale et les directions opérationnelles. Donc, structure divisionnelle كتنقسم لجوج: direction générale هي اللي كتكون هي الرئيسية الأولى، et la direction opérationnelle اللي هي كتكون يعني كتخدم بلي fonctions les opérations يعني directement le travail. Ok, dans cette structure l'activité est découpée en sous-ensembles dispose d'une certaine autonomie appelée division. division اشنا هي division هي ديك l'exécution de travail، تفريق المهام او يعني كل واحد عنده لاطاش ديالو. اوكي celles-ci sont créées selon une logique de marché, de produit, de couple produit marché, d'activité ou de type de clientèle. يعني هنا هاد لا ديفيزيون اش كتم عبر لو مارشي، كيشوفوا على حساب لو مارشي اشنو كيطلب وعلى داك على حساب الكليونتيل شنو كيبغي. اوكي افونتاج، شنو هما لي افونتاج؟ La responsabilité est bien définie au niveau de chaque division. L'utilisation des compétences et du matériel est généralement optimale. Elle contrôle des objectifs tracés à chaque division. Se fait d'une manière facile et avec une plus grande efficacité. La spécialisation des cadres peut être un facteur de rentabilité. Inconvénient, risque de gaspillage à cause
de la duplication des tâches. Risque là de perdre tout contrôle de direction. Donc هنايا في les avantages كيقولوا لينا ديك المسؤوليه اللي كتكون في ديك لا ديفيزيون كتساهم واحد كيكون واحد الاستعمال ضروري لي كومبيتونس، وايضا داك لو ماتيريال ديال البرودكسيون اللي كيتخدم به في لونتربريز، وكتكون واحد الكونترول ديك في لا ديفيزيون خصو يكون اون مانيير فاسيل و سامبل وكيكون بلو افيكاس. واحد ليفيكاسيتي يعني كتكون يعني ساهله الخدمه وكتكون جد عمليه و يعني في واحد الوقت قصير وما كيكون حتى شي مشاكل. هادو هما لي زافونتاج ديال هاد لا ستركتور ديفيزيوناليزي. ابار لي زانكونفينيون هو الريسك ديال الغاسبياج ديال داك مثلا لومبالاج ولا ديك انك كتعاود تخدم الى تختارش دابا نتايا مثلا درتي واحد 10 ديال كونتيتي